سيبوا يلعبوا بالعربية، لما انا العب معاهم سيبوا يعملوا لي انت بتعاد كده ليه يا حبيبي؟ بعدين احنا بنلعبوا بالعربية طول الوقت بنلعب معاكوا عشان انا ميتين انا كده بنفسي اقول انت شحات ولا بنلعب بالعربية. بس بنفسك وقال لك انت شحات وما رضيتش يلعبك بالعربية بتاعته؟ انت عايز عربية؟ عايز عشان انزل لهم يا عم ما تعيطش انا هجيب لك